أجور يا حيدر علي ماجور يا زهرة يا زهرة يا جد الحسين يا رسول الله سادتي أمتنا مولاتي يا فاطمة مولاتي يا أم البنين سادتي العلويات مولاتي يا فاطمة المحصومة مولاتي الخيزراء مولاتي الأرجس دخيلكم سادتي نعتذر عن التقصير وحق الزهرة مقصرين وأنا أكبر مقصر بيكم إخواني سادتي العاف والعاف العاف والعاف حسين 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 اللهم تقبل منا هذا القليل يا الله خاف البعض عباله كثير لا ابوي هذا اقل من القليل ومقصرين قد شعر راسنا واكثر وانا اكبر مقصر بيكم انتم ان شاء الله مرحومه عبرتكم ودمعتكم عزائكم ولطمتكم كلها مسجله ومكتوبه عند الزهراء واحده واحده دمعه دمعه لطمه لطمه صرخه صرخه اه اه مسجلة عند مولاتنا فاطمة إن شاء الله دخيلة ختام المجلس وإحنا ما عدنا ختام ويا الحسين صلوات الله عليه إن شاء الله لا دنيا ولا أخرى أعتذر طبعا باسمي وباسم الهيئة موكب عبيد الحسين نعتذر من كل إخواننا خاف واحد أسأله ويا أخو بحجاية جاي يرتب العزاء وما يدري ودفعه سمع حكاية ما يدري وأنا أول واحد أعتذر منكم لأن يمكن هواي حكي هواي أذيتكم أنتوا ما قصرتوا جزاكم الله خير الجزاء الزهراء صلوات الله عليها تحفظكم وترعاكم أنا أرجو براءة الذمة منكم فدوى أروح لكم أخواني أروح لكم فدوى وعذروني على التقصير ما قدرت أسوي وأدي الشيء اللي الريده ولكن هم كرام صلوات الله عليهم هذا أخواني باكر إن شاء الله المقتل يبدأ الساعة 8:30 صباحا وبعد المقتل موكب التطوير هنا يا زهراء يا مولات يا رقية يا مولات يا سكينة ختام ثلاث مرات نصيح يا حسين باسم مولات رقية يا حسين يا حسين صلى الله عليك يا مولاي يا أبا عبد الله صلى الله عليك مولاي يا ابن الحسن مولاي يا حزين وأنت القائل لو أخرتني عنك الدهور وعاقني عن نصرك المقدور ولم أكن لمن حاربك محاربا ولمن نصب لك العداوة مناصبا لأندبنك صباحا ومساء ولأبكين عليك بدل الدموع دما مولاي يا ابن الحسن دخيلك بس ايش نقول دخيلك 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 ودخيل عمك ابو فاضل دخيل جدك الرضا دخيلكم سادتي آل محمد اللهم عجل لوليك الفرج
واجعلنا من أنصاره وأعوانه وشيعته وخدامه، وهب لنا رأفته ورحمته ورضاه ودعاه وخيره يا الله. إلهي بحق إمام زماننا لا تحرمنا من مجالس الحسين، لا تحرمنا من خدمة الحسين، لا تجعل في قلوبنا غير الحسين، لا تفرق بيننا وبين الحسين طرفة عين. اللهم اجعل صرختنا في الدنيا والآخرة يا حسين. اللهم شافي مرضانا، اقض حوائجنا، ارحم موتانا. إلى أمواتكم جميعا من مات على الإيمان، تعجيل فرج المولى وبحقه شفاء مرضى شيعته وقضاء حوائجهم، وموات المؤسسين خدام الحسين جميعا، رحم الله من قرأ الفاتحة مع الصلوات.